بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، وباعث الأنبياء والمرسلين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للأنام، وسيد الشفعاء الكرام أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين. لعن الله الظالمين لهم من الأولين والآخرين إلى قيام يوم الدين. صلى الله عليك سيدي ويا مولاي يا أبا عبد الله، صلى الله عليك يا ابن رسول الله، يا صاحب المصيبة الراتبة، ويا صريع الدمعة الساكبة، غريب يا مظلوم كربلة، وعلى الأرواح التي حلت بفنائك وأناخت برحلك، طبتم وطابت الأرض التي فيها دفنتم سادتي، فزتم والله فوزا عظيما، فيا ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما. أم البنين أم البنين أتاك نعي الأربعة، أم البنين أتاك نعي الأربعة، فأبت جفونك أن تطيع الأدمعة، وسمعت عن رزء الحسين، فأوشكت قبل المنية روحك أن تطلع، يا ليت شعري ما صنعت لو رأت، يا ليت شعري ما صنعت لو رأت عيناك يا أم البنين المصرع، ونظرت يا أم الكرام بعينك، يا ليتك كنت يوم عاشوراء يا أم البنين، ونظرت يا أم الكرام بعينك،
شمرا على صدر الحسين، وسيداه وحسيناه ومظلوماه وذبيحاه. ونظرت يا أم الكرام بعينك يا شمر على صدر الحسين. ترى يا مأجور ليلة وفاة أم البنين. والله لو جئت الطفوف لقلبك لقلبك عند الوداع على الحسين تصدعه. عند الوداع على الحسين أو تصبرين ورأسه فوق القنا، أو تصبرين ورأسه فوق القنا والصافنات ترض منه الأضلعة. والصافنات ترض منه ما بالك والسهم مزق قلبه، ما بالك والسهم مزق قلبه، فأبى سوى من ظهره أن يطلعه. فأبى سوى من ظهره أن يطلعها. بعد شنو جرى في كربلاء ولم تره عين أم البنين؟ ورأيت يا أم البنين رضيعه يا ضامن بغير نجيعه لم رضعها. والله أحلى سنين عمري واجمل أيام يوم لجيتكم للبيت خدامه. لسان حال مولاتنا أم البنين مع أبي عبد الله الحسين تقول له أحلى سنين عمري واجمل أيام يوم لجيتكم للبيت خدامه وين الله وظلا رافع الهامه. أنا وين الله وظلا رافع الهامه يا حاشر باي ولدت ضيعت عابه. حاشا يضيع
ولدي تعبي من رضع لبني، وابن البخل روح عليك موش ابني يا أبا عبد الله. حاشا يضيع تعبي من رضع لبني، وابن البخل روح عليك موش ابني. أنا بعباس أدري ما يخيبني، والله أنا بعباس أدري ما يخيبني، ولو فقد الولد مو هين صواب، يا ولو فقد الولد مو يا صواب. أنا بدر الوفا أولادي رضعتهم، أنا بدر الوفا أولادي رضعتهم، وعلى حب أبو اليمة ولعتهم، ولجل عين على الزهرة بعتهم، والله لجل عين فداء لفاطمة على الزهرة بعتهم. قالوا لي نذبحوا، والله قالوا لي نذبحوا، أربعتهم وعلى الغبر المواضي وزعتهم. على الغبر المواضي وزعتهم. قلت يكفي فخر زينب نعتهم، يكفي فخر زينب نعتهم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون، والعاقبة للمتقين. عن سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: من مات على حب آل محمد مات شهيدا. صلوا على محمد وآل محمد. عظم الله أجورنا وأجوركم بذكرى وفاة سيدة من سادات أهل البيت، وعظيمة من العظماء الذين خلدهم التاريخ في مدرسة أهل البيت، وهي فاطمة بنت حزام الكلابية رضوان الله عليها. هذه المرأة التي رغم أنها لم تكن من بني هاشم من حيث النسب ومن حيث الدم، فهي من بني كلاب وهو من بني عامر، وهم من سادة العرب، من سادات العرب أسرتها أهلها. لكن استطاعت هذه المرأة بخصائصها، بما تمتلك من خصائص أم البنين، تحولت ليست فقط إلى امرأة منتسبة إلى هذا البيت الطاهر الرفيع، بيت علي وفاطمة، بيت أمير المؤمنين سلام الله عليه، بيت أهل البيت، لا بل تحولت إلى رمز من رموزه، حتى أننا اليوم
إذا سألنا أحد عن أبرز نساء هذه المنزل، هذه المدرسة، لا يختلف اثنان أنه من أبرز هذه النسوة بعد الزهراء وبعد السيدة زينب الكبرى سلام الله عليها، إحدى أبرز هذه النساء هي هذه المرأة فاطمة بنت حزام الكلابية. طبعا خصائص أم البنين كثيرة، لكن الذي أريد أن أقف عليه في هذه الليلة، في ليلة وفاتها، هو بعض خصائصها التي خلدتها في قلوب المؤمنين، يعني تشوفها بقيت خالدة. طبعا أم البنين من حيث النسب تنتمي إلى أسرة عربية أصيلة من سادات العرب، وكما يقول عقيل لأخيه أمير المؤمنين أنه ولدتها الفحول من العرب، وليس في العرب أشجع منها من الأسرة التي ولدت هذه الطاهرة، هذه الامرأة العفيفة الشريفة المجاهدة الصابرة. كانوا سادة وسط الحجاز، وسط جزيرة العرب كانت بيد بني كلاب، عشيرة كبيرة جدا واسعة، وصلت إلى الشام، وصلت إلى العراق، حتى وصلت إلى إيران. فروع هذه الأسرة التي تنتمي إليها أيضا أم البنين. الذي في الحقيقة يثير الاهتمام في هذه الشخصية، ونفهم ذلك من لقاء الإمام أمير المؤمنين وحديثه مع عقيل واقتراح عقيل على أمير المؤمنين فاطمة بنت حزام بالاسم، مع أنها لم تكن في الحقيقة امرأة كبيرة بالسن، دون 20 كما يقول المؤرخون، يعني بنت دون 20. وانت تعرف أن النسابة وعقيل منهم عادة يهتمون بالرجال بالذكور، باعتبار النسب ينحدر من الذكور، وإذا يتعرضون إلى بعض الإناث يتعرضون عليهن ويذكروهن لأهميتهن، ولأنها في الحقيقة فيها خصوصية، فيها أولوية، تمتاز عن البقية، ما يذكرون الإناث إلا البعض. فلما تشوف عقيل يذكرها بالتفصيل وبالاسم، هذا يعني أنها كانت تنتمي لبيت له شأن، مو بيت عادي. ونفس اختيار أمير المؤمنين سلام الله عليه لهذه المرأة أيضا خير دليل على ذلك. تعرف زيجات أمير المؤمنين، اختيار أمير المؤمنين ما كان عبثا، ما كان جزافا. يعني من زيجاته أمامة بنت أبي العاص، أمامة بنت أبي العاص اللي هي بنت أخت السيدة الزهراء سلام الله عليها، أول من تزوجها بوصية من فاطمة هي أمامة، وصية من الزهراء وتوثيق من فاطمة أن هذه مؤهلة. مش قادر المرأة تكون عظيمة اللي تقترحها الزهراء اللي هي سيدة نساء العالمين، تقترحها على أمير المؤمنين سلام الله عليه لكي تكون في الحقيقة راعية وكفيلة ومربية لأبنائها من بعدها. يعني أمانة ثقيلة لما خلتها الزهراء عند أمامة، خلت عندها شنو؟ الحسن والحسين وزينب وأم كلثوم، يعني أحفاد منه؟ أحفاد محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وهي بنت زينب، وزينب أخت الزهراء، إما من أمها وأبيها أو على الأقل من أمها.
حسب اختلاف المؤرخين والروايات اللي عندنا احنا انها عندنا حسب رواياتنا انها زينب كانت بنت النبي. على كل حال هذه الاولى تأتي تلوها وبعدها ام البنين، يعني مباشرة امير المؤمنين سلام الله عليه بعد أمامة التي تزوجها بوصية من فاطمة تزوج هذه المرأة، فنقول هذه اختارها أمير المؤمنين، يعني أمامة الزهراء أوصت بها، والزهراء وصيتها غالية على علي بن أبي طالب، لكن هاي لا، هذه جاءت اختيارا واختارها أمير المؤمنين سلام الله عليه لأن تكون شنو؟ لأن تكون ذلك المهد الطاهر والرحم الطاهرة التي تلد له من ينصر الحسين ومن يكون مع الحسين. هذه خصوصية في أم البنين، أن يقع عليها اختيار معصوم، وأي معصوم؟ وهو أبو الحسن علي بن أبي طالب سلام الله عليه. يعني نفس الاختيار منزلة وقيمة لأم البنين، أن يختارها في الحقيقة شريكة له في حياته. وإذا أمامة اختارها أمير المؤمنين لكي تكون في داره ولكي ترعى شؤون أبنائه، أم البنين اختارها لكي تولد له وتنتج أبناء وذرية، اختارها في الحقيقة لأن يستولدها، وأي مواليد أولدتهم هذه المرأة. وما خاب ظن أمير المؤمنين أبدا في هذه المرأة. ولذلك تشوف أنت بعد الحسين في كربلاء أول اسم يأتي اسم العباس وإخوته بعد أبي عبد الله مباشرة، مقام ومنزلة، وهذه المنزلة تنعكس على أمهم. الأم كانت مهمة عند العرب مثل الأب، يسألون عن الأم، ابن من هذا؟ فلما تقف امرأة أمامهم أو يقف شخص أمامهم فيقولون ابن من هذا؟ يقال هذا ابن أم البنين فاطمة بنت حزام الكلابية. هذا شأن لو مو شأن، هي أهمية لو مو أهمية. وهي التي قدمت هذه الذرية، قدمت هؤلاء أفلاذ كبدها فداء للحسين. ويقول بشر ابن حذلم لما اجيت إلى المدينة وأنا على الحسين، يقول لما اجيت إلى المدينة هذا الموقف خلد أم البنين. ترى الموقف، الإنسان مواقف، تسمع موقف واحد لشخص واحد يخلد مئات السنين آلاف السنين، هذا هو الذي فعل كذا في هذا المكان، فلان فعل كذا. هذه المواقف مقام. شوف القرآن شو يقول؟ واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. مقام، موقف، يعني إلى موقف هناك، هذا الموقف إلى أثر، هذا الموقف إلى دلالة ودلائل ونتائج وآثار. هذا الموقف لأم البنين مو فقط موقف أم على أبنائها أبدا، وإلا الأمهات كثر، المفجوعات كثر في كربلاء. لكن شنو الفرق بين أم البنين وغيرهم؟ أن أم البنين لما تشوف تقف هذا الموقف من قضية الحسين، تقف هذا الموقف في عاشوراء، تقف هذا الموقف من أبنائها، يعني أبناء وما عندها غير دول الأربعة، يعني كلهم راحوا، ما بقى أحد، الكل راحوا. هذه خصوصية. تشوف في هذا الموقف أم البنين لا تقول أن هؤلاء ذهبوا فداء لأخيهم، لا، هؤلاء ذهبوا فداء لإمامهم، ولذلك لا تسأل عنهم. شو يقول الشاعر؟ يقول هداك الله يا هناعي علي من دارت الأقدار، يا هو بكربلاء مرمي وراس على الرمح يندار.
إذا عندك حاجة الليلوية أم البنين. هداك الله يا هناعي علي من دارت الأقدار، ياهو بكربلاء مرمي وراسه على الرمح يندار. طرت هالجمع والقوم وقامت بيدها تومي، خبرني بعزيز اللي من جفني سلب نومي، والله بعيد الشار على ولادي على ولادي، وقبل يوم عسن يومي فالك مرد بالدلال، فالك مرد بالدلال، ومنك ما قبلنا الفال، قل حسين بيا حال بيا حال، والله قل حسين بيا حال بيا حال، ويمتى سافر من الدار يعود لنا ويرد للدار. يقول بشر لما رأيت هذه المرأة تسأل عن الحسين عرفت أنها مفجوعة. يا التفت على الوادم ونادى أظنها الحرة مدهونة، التفت على الوادم ونادى أضاين هالحرة مدهونة، أقلها حسينكم ذبحوا تقل حسين نجلونه. يا التفت على الوادم ونادى أظنها الحرة مدهونة، قلها حسينكم ذبحا ذبحا تقل حسين شلونه. عرفها أم البنين، ألم تعرفها يا هذا؟ لا، من هذه؟ قيل له ترى هذه أم البنين، أم أبي الفضل وأخوة العباس، هذه حليلة علي أمير المؤمنين، هذه البقية الباقية من آل البيت. والله عرفها أم البنين وقام ينشف دمعة عيونه، قالها عظم المعبود أجرك بالذي مفقود، أولادك بعد متعود قضوا حق الوفا وراحة وفدوى ظنوة المختار. بعد شي يقولها ترى هذا الكلام يؤلم أم البنين، هاي قالها وخبرنيك بابو فاضل كفه بكربلاء ووفى، والله وخبرنيك بابو فاضل كفه بكربلاء ووفى، بس ما خاض المسنات ومن الماء ياخذ غرفه. تذكر عطش كبد حسين وذب الماي من كفه، رجع المخيمه بزوده، رجع المخيمه بزوده، يروي سكينه مقصوده لكنهم قطعه وزنود.
اي والله يروي سكينة مقصودة لكنهم قطعوا وزنوده وصابوا بالعمد راسه وجسمه على الارض طشار وسيده وعباس. شنو جواب ام البنين؟ والله التوات التوات التوات. يقال وضعت لما سمعت بذلك وضعت يدها على خاصرتها، سقط الطفل من على متنه. ليش؟ يعني أم البنين لما سمعت أن أبو فاضل سقط على الأرض عرفت أن الحسين أيضا سقط على الأرض، لا يبقى الحسين بعد أبي الفاضل. والله التوات من سمعته وحطيت، والله التوت من سمعته وردود حطت ايدها على الراس على الراس تقول له يا الشعبت الروح يا اسألك عن عباس، والله يا اسألك عن عباس عن عباس. فدوى الظنوة الزهرة يروح ابن القمر لا باس، فدوى الظنوة الزهرة يروح ابن القمر لا باس. خبرني على نور العين، تريد خبر الحسين، خبرني على نور العين، الجسم من القلب نصين، بالله عليك وين حسين وين حسين، بالله عليك وين حسين وين حسين. ليش ويضع عن مراد إذا عندك علم بالصاير. لما سمعت بمقتل أبي عبد الله وسمعت بأن زينب على أعتاب المدينة، معقولة تجلس في بيتها أم البنين؟ خرجت كأني بها تتعثر بأذيالها مهرولة إلى زينب تريد أن تعزيها. وصلت إلى زينب تنادي وولده وحسين وولدايا وحسينا، تجيبها أم البني زينب وأخاه وعباس. والله يا لفايات أم البنين تقوم والطيح يا زينب وين راحة وأهلك تصيح، وين بدور هاشم والمصابيح، وين حسين والينا المشيم، والله وين حسين والينا الأيام. شايم تقلها والدمع يجري من العيون، قضوا يم البنين بخطة الكون. والله يا وهوى وما بين المطبار ومطعون مطعون، وبين البلعمد راستها الشايم، يا بين البلعمد راسها يا تهشم. بالأمس كانوا معي واليوم قد رحلوا،
نقرأ الآية الشريفة. باب الحوائج عند الله، إذا عندك حاجة بصوت عال اقرأ معي. بسم الله الرحمن الرحيم. أما يجيب المضطر إذا دعاه. الظاهر ما عندكم حوائج. أما يجيب المضطر إذا دعاه. أما يجيب المضطر إذا دعاه. أما يجيب المضطر إذا دعاه. أما يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. إلهي بباب الحوائج أم البنين، بباب الحوائج بالفضل العباس، إلهي اقض حوائج المحتاجين، شاف مرضى المؤمنين، ارحم موتى المؤمنين، لا تخرجنا من الدنيا حتى ترضى عنا، وفقنا لما تحب وترضى، اجعل عواقب أمورنا خيرا. اللهم عجل لوليك الفرج، واجعلنا من أنصاره وأعوانه ومقوية سلطانه، ومن المستشهدين بين يديه والذابين عنه، الإخوة الحاضرون والمؤسسون ومن أوصاني بالدعاء. اللهم اقض حوائجهم، شاف مرضاهم، ارحم أمواتهم، تقبل أعمالهم بأحسن القبول. وإلى أرواح المؤمنين والمؤمنات والشهداء والعلماء وخدمة الحسين عامة وخدمة هذه الحسينية المباركة خاصة، نهدي للجميع ثواب الفاتحة قبلها الصلوات.